Quand même في ذاك l'âge ما عندنا حتى لاعب في ذاك السن كاين في الفريق الاول ديال واحد من اعظم الفرق في العالم، وغيشوف اسبانيا كتعيط له، شنو ال message اللي كتلوح لهذا اللاعب؟ فهمتيني؟ انا هذا هو التساؤل اللي عندي. وملي ما غادي يبقاش كيختار المغرب وغيمشي اسبانيا، واخا ما دارش chantage هو يبقى كيساين، غنقولوا شنو في الاخر؟ الجامعة المغربية فشلت في تدبير ملف ادم ازناو، وعلاش ما درناش وعلاش ما عرفتش. انا كنقول في نظري الحضور ديال ادم ازناو مقابله شكلية كخيار ربما كاع ثالث، لان غادي يكون من مورا مزراوي مورا الوحدي ومن مورا الوحدي، وربما حتى مورا الشيبي الا بغينا نلعبوا به كظهير ايسر. نسيت الشيبي، الشيبي تا هو كاين فيها باس، الدري يجي يشوف ال groupe يحس بانه راه عوالين عليك في المستقبل. انا بغيت نسولك واش مزراوي غيلعب arrière gauche ولا arrière droit؟ ربما انا كنظن غيلعب ظهير ايسر، حيت واخا في اللائحة محطوط ظهير ايمن. حيت اللي كاين دابا اللي النقاش اللي كان، انا كنت في الندوة الصحفية السي حمزة، راه وليد قال لهم.